سماسري كمان مليح فيه الرحمة، يشري نقولوا 200 ويبيع ب 100، يدي 50 ولا 60. الفلاح هو اللي راه برا، الشوام تاع السوق مع تاع برا ماشي كيف كيف. برا ها وين معطي 65 باعوا ب 62 72 73، ماهوش كيف كيف المال. برا راهم يبيعوا الغلا، والسوق والله لا مليح فيه الرحمة.